إذن السعال عند الأطفال مع ضيفنا الدكتور بشير جمعة. السلام عليكم دكتور بشير. عليكم السلام دكتور بسام، أهلا وسهلا فيك. يا أهلا. نخطئ كثيرا حين التعامل مع السعال، والسعال كما نعرف هو رد فعل طبيعي من الجسم دكتور. نعم صحيح، لا شك أن السعال هو يحمي الإنسان من كثير من الأمراض التي تدخل عن طريق النفس كالغبار والمواد المحسسة والفيروسات والجراثيم، والغاية من السعال هو إخراج ما دخل إلى طريق ينتهي نهاية مسدودة. فإذا لم يكن الجسم قادرا على إخراج هذا الجسم عن طريق امتصاصه إلى الدم وإتلافه، فما قدامه إلا طريق واحد، أن يسعل الشخص لحتى يطالع البلغم اللي موجود واللي بتلزق عليه الجراثيم والفطور والغبار والدخان وما شابه. البلغم طبعا اللي موجود بالصدر، كل طفل عنده منه بلغم وكل إنسان عنده بلغم، لكن لما بتزيد بكثير في عنده بيحتاج أنه يستخدم السعال. يعني هناك حركات لإعداد الخلايا الموجودة بالقصبات. نعم. اليوم يفرز الإنسان من 70 إلى 150 سنتي مليمتر من البلغم، لكن لما يكون في عامل ممرض كالفيروسات أو الجراثيم أو الفطور أو ما سابق أو غبار أو دخان أو تحسس، تصبح الكمية أكبر، فيصبح الطفل بحاجة إلى أن يسعل. نعم. عادة عن إذا تهيجت القصبات يمكن أنه للطفل أنه يشعر أنه في احتقان، في شيء غير عادي، فيتحرك السعال. نعم. السعال طبعا ممكن يكون حاد، يعني حصل أيام قليلة، يومين ثلاثة، أقل من أسبوع، أو مزمن ممكن يكون صار له أسبوع. ممكن ترافقه أعراض ثانية للمرض، أو يكون وحيد. لو أن الطفل أخذ أي شغلة ودخلت بمجرى الهواء، فبيكون الطريق الوحيد أنه يطالع هذا الجسم الغريب الذي دخل إلى الطريق التنفسي والذي سيحدث فيه مع بعض ضرر، هو السعال. نعم. نعم. إذن يعني مثل ما ذكرت أسباب متعددة للسعال، وهو رد فعل انعكاسي من الجسم. وما يحدث بالنسبة للأطفال بشكل أساسي نتحدث طبعا باعتبارك متخصص في طب الأطفال والرضع، نتحدث عن السعال عند الأطفال، وأيضا الطرق الخاطئة للتعامل. يعني مجرد ما شخص أو طفل بالأحرى عنده سعال، يعني نسارع إلى شراء مضاد السعال أو شراء السعال من الصيدلي. هل هذا السلوك صحي أم خاطئ؟ يعني صحيح أم خاطئ؟ أنه من أكثر الأشياء خطأ. نعم. لو أننا تركنا الطفل يسعل سعالا لوحده قد لا يحصل ضرر، وهو الجسم بدافع عن نفسه بطريقة حكيمة ودقيقة. لكن ما يحصل أحيانا أن هناك مثلا في عنا قشع داخل القصبات أو داخل الرئتين، إذا أعطينا دواء يسكن السعالة، هذا الشيء رح يؤدي لبقاء القشع داخل القصبات وداخل الرئة، وبالتالي حتتطور الحالة أكثر وتنمو الجرثومة أكثر، ويصير في عنا التهاب رئة والتهاب قصبات مزمن. لكن أنا بقدر أقول قاعدة رئيسية، أن الأهل أو الناس إذا كان عرفوا طبيعة هذا السعال، هل هو جاف يعني ما في قشع أو في قشع، أول نقطة. النقطة الثانية، هل هذا السعال مرافقه أعراض ثانية مثل ضيق النفس، مثل الحرارة، مثل صعوبة التنفس، ولا أنه سعال عادي بسيط مترافق مع سيلان بالأنف. نعم. كل ما كان السعال في أعراض مرافقة من ضيق نفس أو إخراج قشع، وخاصة إذا ترافق بوجود دم، أو كانت حالة الطفل الصحية غير جيدة، متعب، يجب مراجعة الطبيب وعدم إعطاء دواء السعال. هلا حالات بسيطة بيكون مثلا السعال مترافق بحساسية معروفة، الأهل بيعرفوا إنه الطفل بتحسس من الغبار، بتحسس من الدخان، ممكن عنده إنسان تنفسي، هي ممكن إعطاء سؤال الطبيب وممكن إعطاء دواء بسيط. ولكن كل الدراسات تقول أن إعطاء أدوية السعال خاصة الكيماوية ليست بكثيرة فائدة، فنحن ما نعلق الأمل كثير عليها لإحداث يعني راحة للمريض. ولكن إعطاء السوائل العادية، الماء أحسن مقشر، الهواء النقي، إخراج الطفل إلى الهواء النقي، تنظيف الأنف من المفرزات وخاصة قبل النوم، إزالة أي شيء ممكن أن يحسس الطفل. كثير من الأطفال بتنام، لما بتنام بصير في عندها زيادة بالإلهاب، بينزل اللعاب على الوسادة بصير فيها فطر. كل ما نام الطفل بشعل، بتقول الأم إنه عم يسعل سعال ليلي. غالبا السعال الليلي هو تحسسي، فهذه الأشياء المحسسة، الوسادة تنشرها بالشمس،
الغطاء المؤلف من فرو أو وبر تزيله تبدله بمادة غير محسسة. إذا أعطينا السوائل وخاصة الماء، أعطينا الهواء النقي، أزلنا المحسسات، بنكون خدمنا الإنسان أكثر ما نعطيه أو الطفل أكثر ما نعطيه دواء للسعال قد يكون في خطر. نعم، ونتمنى دائما يعني أن نلتزم بمثل هذه النصائح، ونذكر دائما بالقول بأنه لا يوجد دواء آمن على الإطلاق. الدواء الآمن هو الذي يعطى من قبل الطبيب المناسب للمريض المناسب بجرعة محددة، وأيضا لفترة زمنية يحددها الطبيب، وهي تختلف من مريض إلى مريض. يعني ما يحدث في كثير من الأحيان، نتكلم عن السعال، طفل لديه سعال وطبعا يذهب إلى يعني تقوم الأم أو الأب يعني إحضاره إلى العيادة، يقوم الطبيب بوصف الأدوية من بيناتها على سبيل المثال مضاد السعال أو شراب أو أحد الأشربة يعني أو لكن إذا طفل آخر حدث لديه هذه المشكلة، هذا لا يعني أن الدواء الذي أعطي لذلك الطفل مناسب لهذا الطفل. فدائما المعالجة سببية، وحتى نعرف السبب لابد أن نراجع الطبيب ونحدد. الطبيب طبعا من خلال القصة المرضية والفحص السريري يعرف ما سبب هذا السعال، هل هو بسبب جسم غريب، هل هو بسبب تحسسي، هل هو مرافق لنفترض أمراض إنتانية أو فيروسية أو جرثومية المنشأ، أيا كانت، وبالتالي يضع الخطة العلاجية حسب الحالة التي أدت لهذه المشكلة. ما يحدث للأسف بكثير من الأحيان وخصوصا في مثل هذه الأيام بسبب تغير الطقس أن نقوم بشراء الكثير من الأدوية من الصيدليات بما في ذلك أيضا الفيتامينات وغيرها، ولكن لا ضرورة لها، هي مضيعة للمال الذي طبعا دفع من جهة بغض النظر من دفع هذه الفاتورة، وأيضا هي قد تحمل يعني بعض الأضرار أو المخاطر، لأنه حتى في أدوية قد تسبب بعض المخاطر إن لم تعطى بالطريقة المناسبة من قبل الطبيب. مثلا الأدوية السعال المقشعة، لو أن الطفل ليس لديه قشع وأعطيناه نحن دواء للسعال يقشع، تغرق الرئة بالقشع، فبصير الطفل كثير بتضايق، هو بالأصل ما عنده قشع ونحن زدنا القشع فبصير بتضايق. لو العكس كذلك أعطيناه دواء مسكن للسعال وفي قشع، بقي القشع داخل الصدر. أدوية السعال متنوعة، منها مضادة للحساسية، منها مضادة للاحتقان، منها مقشعة، منها موسعة للقصبات، فكل واحد يعطى حسب الحالة، وهذا ما بيقدر يقدرها إلا الطبيب وحسب نوع السعال أيضا دكتور. نعم. في حالات تتكرر عند المريض، مثلا طفل الربو يمكن أن يتكرر عند السعال وبيعرفوا أهل الصفات، لكن ومعها للربو درجات، وللحالة أنه يجب أن يقيم فيها بشكل صحيح. دائما النصيحة إذا لم يستطع الأهل مراجعة الطبيب لا يتدخلوا إذا ما كان عندهم يقين أنه هن ماشيين بالشكل الصحيح وبالدواء الصحيح وبالجرعة الصحيحة، لأن عدم الإعطاء أفضل من أن تعطي خطأ. والسعال دكتور هو أنواع، يعني السعال قد يكون جافا، قد يكون أيضا يعني رطبا مثل ما ذكرت. نعم، السعال الجاف بيكون تخريشي أو تحسسي ويكون من الطرق التنفسية العليا. السعال اللي فيه قشع ممكن يكون من العصبات أو من الرئة والقصبات، إذا أصيبت بالالتهاب أو بتحسس شديد تفرز هذا القشع لأنها نهايتها مسدودة، فما عندها طريقة لتتخلص من هذه العوامل إلا إفراز المفرزات القصبية أو الرئوية حتى تلصق فيها هذه الجراثيم وتخرجها خارج الجسم عن طريق حركة الأهداف وعن طريق السعال. نعم، نذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551-414، الرسائل النصية القصيرة على 4006، ونرحب أيضا بمتابعينا عبر الحساب الرسمي لإذاعة نور دبي على الانستغرام لايف نور دبي راديو. ضيفنا دكتور بشير جمعة، بورد أمريكي في طب الأطفال والرضاعة في دبي. طيب دكتور، يعني هل بالنسبة للأعراض الأخرى المرافقة للسعال والتي تستدعي يعني مباشرة الذهاب للطبيب ما هي؟ طبعا يجب أن يعني يدرك الأهل أن كل سعال سواء أول أو ترافق مع دم أو خروج قشع أو ضيق نفس أو الطفل ما له مرتاح أو لا يستطيع التكلم من ضيق النفس أو من السعال، هذه حالات تعافية تحتاج إلى مراجعة الطبيب. الطفل اللي بتشردق بشغلة صغيرة قد تكون مثلا جزء صغير من فسقة، جزء صغير من بذرة معينة أو لعب ويتلوها سعال، يجب مراجعة الطبيب ولو سكن السعال، لأن هذه الحالة
يمكن أن تستقر في الرئة، وإذا ما كشف الطبيب واستخرجها مباشرة تؤدي إلى التهاب بالرئة، وبصير الأمر ممكن يترك عقابيل عند الطفل. فكنصيحة أن كل سعال فيه ضيقة نفس، فيه حرارة عالية، فيه صعوبة بعدم ارتياح عند الطفل، فيه قشع مدمى أو قشع أصفر ذو رائحة كريهة، أو أن الطفل يشكو من ألم في البطن. الكثير من حالات التهاب الرئة تترافق بألم في البطن، فالسعال يترافق بألم في البطن ممكن يكون سببه التهاب الرئة. حرارة شديدة، عدم استجابة الطفل على الأدوية البسيطة اللي هي استخدمت سابقا. كل هذه الحالات تستدعي أن نراجع الطبيب مباشرة. نعم. وأيضا طبيعة السعال، هل يحدث في النهار، يحدث في الليل، يحدث أيضا، يعني كل هذه أيضا المعلومات هامة جدا، وعلى الأبوين والأم بشكل أساسي أن تدون المعلومات حين الذهاب إلى الطبيب. تمام. السعال الليلي غالبيته تحدي أو نتيجة تراكم المفرزات، ممكن تنزل من الأنف، سواء كان في التهاب بالجيوب الأنفية أو التهاب بالبلعوم الخلفي. تنزل المفرزات إلى الليل، بيتحرك السعال بالليل عند الاستلقاء، أو بيكون في حساسية من الوسادة أو من المخدة أو من الغرفة تبع النوم، سواء فيها غبار أو سواء فيها فطور أو سواء فيها رائحة معينة أو هواء غير جيد أو فيها دخان. فهي عوامل كلها مؤثرة. نعم. أما يعني النقطة الهامة لازم نذكرها، أن الأهل اللي بدخنوا لازم يعرفوا أنه هو الدخان هو من أهم الأسباب لتحريض السعال عند الأطفال وتحريض التهاب القصبات، لأن الدخان بحد ذاته يثبت حركة الأعداد ويثبت خروج القشع الذي يفرزه الجسم للتخلص من الغبار والجراثيم، وبالتالي يؤهب للالتهاب ويؤهب لحصول السعال. نعم. وأيضا يعني ليس فقط التدخين بحد ذاته، وإنما حتى العطور والبخور والملطفات الجو أيضا التي باتت تنتشر، يعني سواء في البيت وفي نعم. طبعا كل هذه الأمور طبعا قد تؤدي لحدوث السعال، وأيضا الأمراض الحساسية، أمراض في الصدر وغير ذلك. لذلك نركز دائما على ضرورة التهوية داخل البيت، وأيضا في السيارة وفي الأماكن المغلقة. مهم جدا التهوية أن تكون بشكل يومي حتى يتجدد الجو داخلا. وبنفس الوقت مثل ما ذكر الدكتور، أن نبعد عن أطفالنا كل ما يمكن أن يؤثر بصحتهم سلبا. بالنسبة للتدخين، نذكر بأن التدخين قاتل، وهو أيضا يعني لا يجلب الضرر فقط للمدخن وإنما للأشخاص المحيطين به. كل الشكر للدكتور بشير جمعة، بورد أمريكي في طب الأطفال والرضاع في دبي. دكتور بشير، شكرا جزيلا لك. شكرا لك دكتور بسام، وشكرا للمستمعين، والصحة والسلامة للجميع. هذا ما نتمنى دائما.